سلام بنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل لاباس. اليوم جيتكم اون فيديو رايحه نوريلكم المشتريات تاوعي من عند زافول. حكيت لكم عليها في فيديو سابقه. دونك نوريلكم كامل واش بعثولي، حوايج اللي عجبوني، حوايج اللي ما عجبونيش. وهي سانسيرمون يا اخي على بالكم بلي طول طون جيتي انايا ترانسبارونت معكم ونقول لكم توت لا فيريتي. عجبوني لا ماجوريتي تاع حوايج اللي بعثوهم لي، كاين غير دو تروك اللي ما عجبونيش. دركا نوريلكم كامل واش بعثولي. الوغ نبدا لكم بالحاجه اللي نفعتني لو بلوس من عند زافول. ما تبانلكمش بزاف باسكو سي ان بو ترانسبارون. هاد الاخر كشغل جايه اون فيوز، دركا نشعلها لكم. دونك كيما راكم تشوفوا دركا كم راهو النهار ما تشوفوهاش مليح، دونك هاي شاعله دركا اون روج باغ اكزومبل. كل ما تمسوها تبدل لا كولور تاعها، دونك فيغ بلو. في الليل تعود قويه ماشي كيما هكذا تشوفوا فيها تبان لكم كشغل ماشي قويه بزاف، مي في الليل قويه بزاف. اي اون فيت هادي نفعتني مي فريمون بزاف، باسكو من النهار اللي بديت ندير فيها لبناتي سورتو بنتي الصغيره ولات تقبل تقعد في لا شومبر تاعها باش ترقد وحدها. دونك تقدروا ديروها تخلوا لا كولور كشغل كيما راهي انفا اون سول كولور، كم تقدروا تحطوها تبدل لي كولور تاعها اشاك فوا. وهكذايا كي تابيو على هاد لو بوطون هذايا كشغل راكم تطفوها. دونك كيفاش ça fonctionne. alors ça fonctionne donc ب3 piles كيما راكم تشوفوا. اي فرانشمون انا كنت نخلي فيها شاعله براتيكمون طول الليل ومازال ما ديشارجاوش لي بيل تاعها، مي ننصحكم باش ما تخسروهاش انكم تطفوها غير ولادكم يرقدوا تطفوها. الوغ هادية سي واحدة اخرى تشبه لها، سي ان نونورس. سوف كو هادي لي ان فورم دو نونورس لازم ديفيسيها باش تلصقي لي بيل، و جو تروف بلي سي با سوبر اغريابل انك كل مره ديفيسي وتعاودي دريفيسي باش ديري لي بيل تاوعك. الوغ هاد لوبسيون هذه ما جربتهاش باسكو يجي معاها ان كابل تقدروا تلصقوه بلو اس بي وتلصقوه باغ اكزومبل في اورديناتور ولا في اون بريز. الوغ بور لو مومون مازال ما جربتهاش، مي جو بونس كو سا دوا فير باغي تمشي كيف كيف. مي جو بونس كو لازم تقعد برونشي باش تمشي. دونك في هذا جو سوي بارطاجي اوتون لوتر كشغل عجبني بزاف. هذا جو سوي بارطاجي. دركا نروحو لي ساك ا مان. دونك انايا جي كوموندي دو ساك ا مان. دونك هذايا الكحل اي فرانشمون لا كاليتي تاعو لاباس بها. و داخل دونك في هذايا الكحل يجيكم ان اوتر جونغ دو ساك ا مان انا نوتيليزي فيه كي نعود رايحه للسبور نديرو في الكابا تاعي تاع السبور. دونك باش ندير فيه كاع الدوزان اللي نحتاجو لا كارت اي تو سا. دونك كبير كوميم. و كاين كشغل ان بورتموني كشغل هكا كيما راكم تشوفوا شويه كبير كوميم. تاني كيجي معاها و ان اوتر بوتي. و كاين هاد لا سونغل هذيا كشغل تقدروا تعلقوا بها هاد لو ساك كوم ان بوتي ساك اون فيت. تقدروا تعلقوه وتقدروا تعلقوا به تانيك لو ساك هذايا الكبير باش تعودوا ترفدوه على كتفكم. دونك لو ساك ا مان الاخر اللي كومونديتو كيما راكم تشوفوا. دونك هذا لو ساك ا مان جاي بلو سيل، كاين في الغوز بونبون. و دونك بيان سور كامل نحطهم لكم اون بار دانفو لي ليان باش تشوفوهم يعني في لو سيت تاعهم. دونك هدايا قلت لكم تاني كاين اون روز بونبون، انا جلي كوموندي اون بلو اي فرانشمون هايل il est très joli. وديجا كشغل رفدتو وعجبني بزاف. و تانيك فيه اون تروس كيما راكم تشوفوا هاد لا تروس بلو الي جوست مانيفيك. عجبتني لا كاليتي تاعهم فريمون، ما كنتش نستنى كو ان سيت شينوا يبعث دي تروك هكذا لا كاليتي تاعهم شابه. دونك لوتر شوز
دونك الحاجه الاخرى اللي كومونديتها دونك هذايا لو سورفيتمون دونك كومونديت ان تاي اكس ال كيما راكم تشوفوا دونك لو او شغل كومونديتو هو على لوريجين كومونديتو الراجلي باش يلبسو سوف كو هو جينيرالمون يلبس ال دونك كومونديت اون تاي اكس ال باش نعود سور بلي تجيه دونك هذايا لو او جاه هايل et le pantalon جاه صغير بزاف et du coup ديتو انايا ندير به سبور et la matière est vraiment هايله دي c'est une robe donc la couleur تاعها جايه كشغل un vert militaire هكذايا elle est très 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 jolie التيسيو تاعها يشبه كشغل لي تيشيرت كشغل جايه تيسيو اكستنسيبل حتى كشغل طويله كما راكم تشوفوا انا لبستها افيك كشغل دي كونفيرس جات فريمون هايله تهبل دونك جو سوي تري تري ساتيسفيت دو لا كاليتي تاع هاد لو تيسيو دونك انكور في الحوايج كما راكم تشوفوا سي باسكو راه يبين لكم مليح هذا سي اون تونيك جايه خشينه انا ما كنتش نستنى فيها تعود خشينه لهاد الدرجه هذه جايه كشغل اون ديري دو لا لين فين هي الي تري تري جولي صح كي تلبسيها لي تري بيل لو بروبليم سي كو جاتني لا تاي ان تو بتي بو بيتيت وهذه لا غراند تاي لا بلو غراند تاي اللي صبتها دونك يافي با اون تاي او دسو وانا كوم دعدوعه دونك جاتني شويه كشغل ضيقه مي الي تري جولي كشغل تطبع هاد لا فورور هذه الي تري تري بيل و سا دون فريمون ان اير كشغل حطه هاد لا تونيك هذه alors كاين alors هذا سي ان اباري نورمالمون اللي ينحي زعما لي بوين نوار alors هذا سي لا سول شوز في الحوايج اللي بعتهم لي زافول اللي ما عجبنيش دو تو مي فريمون هذا نول ما يجبد والو زيرو غير ما كان له تشقوا رواحكم ميم لا صبتوه برا يتباع سي ميم با لا بين تشروه alors نورمالمون تدخلوا له اون بيل هنايا فوالا المهم راني ما قدرتش نفتحها كومبليتوم فوالا نورمالمون تدخلوا اون بيل هنايا وتدخلوه فوالا وتبداو فوالا كما راكم تشوفوا يدير ان بروي نورمالمون كشغل يجبد هذا لي بوين نوار مي ما يدير والو دونك هذا سي نول سي ان فلوب Alors, c'est des petits appareils, des petits ustensiles هكذا باش تنحو بهم لي بوين نوار كيما راكم تشوفوا مثلا هذايا تشوفوا وين كاين لو بوين نوار تاعكم وتعبزوا فيه ومننا يخرج لو بوين نوار دونك كاين بلوزيور دونك تيب كيما راكم تشوفوا كاين هادي تاني تقدروا ديروه هكذايا يعني البوين نوار وتجبدوه هادو جو بونس هذونا كشغل بون انا je les ai pas encore essayé mais تقدروا تثقبوا بهم دونك بيان سور vous les stérilisez بالالكول ولا بالنار باش هكذاك تقدروا تثقبوا بهم كلكو بوطون هذوك اللي جايين شغل بيوضا جو بونس هذا ثاني تقدروا تستعملوه لهذا الشيء هذايا بون انا جو في با بروندر لو ريسك باش نستعمل هاد الانواع تاع الاشياء باسكو ما على باليش الماده اللي مخدومين منها باش نمس بها وجهي مي هذه ديجا استعملتها هذه pour enlever les points noirs وعجبتني فريمون بزاف واخر حاجه حبيت نوريها لكم هي هذونا لي بيوتي بلاندر دونك لي بيوتي بلاندر بعثوا لي 4 دونك هكا كيما راكم تشوفوا اون بواط فيها 4 دونك انا ديجا راني استعملت هذه الغوز كلير اي فرانشمون هايله درت بها مون فون دو تان اي فرانشمون elle estompe très bien enfin دير لو فون دو تان très bien و تعطيكم ان فيني هايل دونك جو كونساي هذونا de toute façon موجودين في السوق الجزائريه بكثره دونك استعملوهم pour le fond de teint c'est juste génial لا هذه هي كامل لي برودوي وريتهم لكم حوايج اللي عجبوني لا ماجوريتي عجبوني كيما قلت لكم هذاك اللي نحي لي بوين نوار لي فريمون ما عجبنيش وهذا كو جي تروفي با براتيك سي تو سينون حوايج كامل هايلين جيسبر هاد لا فيديو تعود عجبتكم بلي لو بارطاج هذا يعود عجبكم جو في دو غرو بيزو ونقول لكم ا تري بيانتو باسكو enfin رايحه نعاود نبدا ندير لكم دي فيديو جو في ان غرو بيزو باي باي